ستحصلون عليها لكن لن تضربوا الداخل الروسي بها. هذا ما قالته واشنطن لكييف عندما وافقت على منحها لمنظومة هيمارس الصاروخية، موافقة مشروطة قبلت بها كييف لأنها تعلم أن المنظومة ستنفعها داخل أوكرانيا بدون أن تضرب الداخل الروسي، وفي ذات الوقت ستخلق فارقا لم تحصل عليه من قبل. قبل 3 أشهر وصلت أول الدفاعات من تلك المنظومة لأوكرانيا، ومنذ ذلك الحين بدأ الأوكران بالاستعداد للهجوم الأقوى ضد القوات الروسية، هجوم غير المعادلة على الأرض سريعا ومنح الانتصار الأول لكييف بعد أكثر من 8 أشهر على الحرب. فما هي قصة هيمارس التي عشقها الأوكران؟ منذ انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية في فبراير 2022 خرج الرئيس الأوكراني فولديمير زيلينسكي ليطالب واشنطن بمنح بلاده لمنظومة هيمارس الصاروخية بأسرع وقت ممكن، طلب ردت عليه واشنطن بأنها ستدرسه سريعا، خصوصا أن المنظومة يمكن أن تضرب أهدافا بعيدة وأن تصل لأهداف حتى في الداخل الروسي. تكرر الطلب الأوكراني، وأوضحت كييف أنها تسعى من خلال المنظومة لضرب الخطوط الخلفية للقوات الروسية على أرض المعركة، خصوصا المعسكرات الروسية في شبه جزيرة القرم، والتي حصنتها روسيا منذ بداية الحرب، وسيطرت على مناطق بمحيطها لمنع أي هجوم عليها. مرت الأشهر، وفي 23 من يونيو عام 2022 وصلت أول دفعة من صواريخ هيمارس إلى أوكرانيا، لكن بشرط أمريكي، وهو عدم ضرب الداخل الروسي من خلالها. تم استخدام المنظومة للمرة الأولى على جبهة دونباس شرقي البلاد، كما ضربت معسكرات لروسيا في القرم للمرة الأولى، وهو الاستهداف الذي أغضب بوتين شخصيا. وبعد تلك الضربات بدأت ضربات أقوى على مختلف خطوط الجبهات، ما فتح المجال للأوكران للتقدم لآلاف الكيلومترات. هيمارس M142 هي راجمة صواريخ أمريكية الصنع، طورت في أواخر سبعينيات القرن الماضي داخل أمريكا، وتم تصنيعها في مدة سريعة، لكنها في الواقع لم تدخل الخدمة إلا بعد ما يقارب 30 عاماً، حيث دخلت الخدمة فعلياً لدى الجيش الأمريكي وسلاح مشاة البحرية في العام 2005. وعن مواصفات الراجمة القوية، فهي تزن 24,000 رطل، وطولها يصل إلى 7 أمتار، وعرضها هو 2.4 متر، أما ارتفاعها فيصل إلى 3.2 متر. يتكون طاقمها من 3 أفراد هم القائد والسائق والمدفعي، وأقصى معدل لإطلاق النار بها هو 6 صواريخ، أما أقصى مدى فيصل إلى 80 كيلومترا. ويأتي أخيرا في المواصفات النطاق التشغيلي الذي يصل إلى 479 كيلومترا، والسرعة التي تقدر ب85 كيلومترا في الساعة. ومن مميزات المنظومة الأمريكية أنها وحدة سلاح متنقلة قادرة على إطلاق صواريخ عدة، وفي ذات الوقت دقيقة التوجيه وفي وقت متزامن، إذ أن الصواريخ التي تحملها يتم توجيهها من خلال نظام الGPS العالمي، وذلك بمدى يقارب ضعف مدافع هاوتزر، كما أنها قادرة على حمل صواريخ تكتيكية يصل مداها إلى 300 كيلومتر. وقد قامت واشنطن بتطوير المنظومة خلال السنوات الماضية، إذ أن منظومة هيمارس 60 الجديدة والتي وصلت إلى أوكرانيا تتميز بأنها أخف وزنا وأكثر رشاقة، إذ تأتي مثبتة على عجلات تسهل عملية نقلها وتحركها، كما تتوفر فيها حماية ضد النيران الصغيرة والألغام، ويمكن إعادة تذخيرها خلال دقائق معدودة فقط، وذلك من قبل طاقم عسكري صغير يجب أن يكون مدربا بعناية. تثبت منظومة هيمارس على شاحنة عسكرية بوزن 5 أطنان، ويتم تشغيلها بواسطة محرك ديزل بقوة دفع 290 حصانا،
وعادة ما تنقل المنظومة من دولة إلى دولة على متن طائرة لوكهيد سي 130 هيركيولز. أوكرانيا لم تكن الدولة الأولى التي تحصل على منظومة هيمارس، فمنذ دخولها للخدمة لدى الجيش الأمريكي توسع انتشارها عالمياً ودخلت في السوق العالمية للأسلحة، حيث اشترتها العديد من الدول منها الأردن والإمارات العربية المتحدة في المنطقة العربية، كما قدمتها واشنطن لحلفائها في حلف الناتو منهم بولندا ورومانيا. ومؤخراً وبعد وصولها لأوكرانيا وإثبات فاعليتها بقوة، عاد الطلب الكبير عليها من مختلف الدول وعادت للضوء من جديد، إذ أعلنت ليتوانيا في أكتوبر 2022 نيتها شراء المنظومة من واشنطن، حيث قال وزير الدفاع إن بلاده ستشتري 8 قاذفات هيمارس قريباً. كما أكدت أمريكا منذ مدة عن نيتها لإرسال المزيد من المنظومة إلى أوكرانيا، وذلك كونها أثبتت جدواها في المعارك الأخيرة، ويتوقع أن يرتفع الطلب على المنظومة الأمريكية عالمياً، وهو الأمر الذي سيصب في مصلحة الصناعات العسكرية الأمريكية. فمن سيحصل عليها بعد أوكرانيا وليتوانيا؟